السلام عليكم الدراري، اليوم جينا لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نديرو فهمت، هذا هو اول story time يكون في الفيديو. في الفيديو نديرو story time، يعني هذا اول story time في la chaîne. كنبينو شي وحده لكم story time كيفاش جبت، يعني كيفاش جبت 15 في الجهوي بلا ما نحفظ. هي 15 85، انا قريب 16، يعني فهمت، يعني ماشي جبت 15 85 وصافي، يعني راه بلا ما نحفظ وكذا. يعني بالنسبة لاغلبيه الناس راه مزيان انا هاد النقطه، يعني تعرفوا الناس اللي عندهم الجهوي بغاو يستافدوا، حتى الناس اللي يعني déjà دوزو الجهوي يعني يستمتعوا بالقصة وكذا، الخرا ديال الضحك. المهم قبل ما نبداو story time ما تنساوش تابوناو وديروا like وبارطاجيو la chaîne، راه عاد جديده، نطلعوا 100 abonnés الخوت. ودخلوا les liens اللي نحط لكم في ال description، فيهم les الانستغرامات والدري اللي كيمونتي لي وكذا، دعموهم الا بغيتو الخوت. المهم نبداو، قبل غنبداو من الاول العام كيفاش بديت ال sixième، باش يعني نمشيو مع المراحل، يعني باش ما يكونش داكشي هو. المهم فاش بدينا ال sixième، واخيب حاجة كطرى لواحد هي في ال cinquième كتولف الضحك واللعب وكذا، وكتبقى تقول ديك اللعبة ديال راه في ال sixième نجمع راسي. ولكن الناس اللي طاحوا في هذا المشكل ماشي مشكل الخوت، عندي لكم الحل، خليو حتى التالي ونعطي الراي ديالي للجهوي. المهم قلت لكم كما كتولف الضحك واللعب الخوت، يعني كتولف يعني ديك الراحه، يعني ما كتولفش تخدم، هادي خايب، كتولف العكز، يعني فاش كتحتاج الخدمة بحال دابا انا في الباك كنعاني ما كنقدرش نخدم، ولكن ماشي مشكل، المهم ندوزها باش ما كان. المهم كي قلت لكم ما كنولفش نخدم، وانا زعما كنت كنقول في ال sixième هاد العام نجمع راسي وكذا، وانا مع السيمانة الاولى د القراية دوزتها غير خروج. هنا باش تعرفوا الخوت تناقض بامتياز، الهربه الهربه، والله الا الهربه الخوت. عرفتي فاش كنتفكر هاد العام، لحقاش انا دابا هاد العام ندير الباك، يعني يلاه شي 6 شهور باش دوزت الجهوي، انا كنفكر كيفاش داز ال sixième، راه الهربه الخوت. المعنى الحقيقي ديال الهربه هو ال sixième. السيمانة الاولى كاملة دوزتها خروج، ديك اللعبة ديال راه الاول العام مازال ما بدينا كذا، وبقيت فهمت الدور الاولى كامل كندوزها غير كذا لا هذا. ولكن باش كنت كنصبر راسي، فما كنسول واحد عشير كنا عشران شي نهار نجيو نديرو انا وياه réaction، فيما كنسولو هو ما حافظ، يعني كيكالي عليك، كتشوف راسك ماشي بوحدك اللي غادي في الغرق، يعني هذه حاجة مزيانه كتساعد، واخا كنشوف زعما معاك الناس قرايين كيحفظوا وكذا، ولكن المهم انا داك الواحد هو كنديرو غير سبه باش نقنع نفسي، انا خصني غير كيفاش يعني حتى كنحفظ هو، المهم راه لقى شي حاجة باش نبرد بها على راسي كيقول. المهم دازت الدورة الاولى ما كنحفظش، وفهمتي في الامتحانات غير كندوز غير نقيل، عمري حصلت. المهم يعني عمر شي مرة ما عمري عرفت ولا شي حاجه، ما عمري احتاجيت نحفظ، تحطيت في داك الضغط ديال انا خصني نحفظ، يعني فهمتي. داز الدورة الاولى بيس، جات الدورة الثانية عاوتاني كيما هي، جات دوزت تقريبا نفس الشيء، هي دوزتها لعب عاوتاني، تعرفت واحد الدري ولا نعطينا كنلعب play بزاف. الدورة الثانية وليت كنلعب play مع الدراري بزاف كذا، ومع زيد عليا كنت كنخدم في PC كذا، يعني فهمتي القراية باش اصلا الوقت اللي غنقرا فيه ونحفظ ما كاش، الوقت اللي غنقرا فيه ونحفظ ما كاش. داز واحد الشهر في الدورة الاولى قلت لعب play وكذا، ولكن فهمت الحفاظ على الاقل نخلي لها شي ساعه في النهار نبدا نحفظ كل نهار درس. والو الخوت، اي حاجة تبلانينها تقدر ديرها الا القراية، الا فهمتي هذيك كندير لكم على راسي، اي حاجة نبلاني فهمتي شي plan نقدر نديرو الا القراية. ال plan يكون في القراية صافي كنتبلوكا الخوت، كندير كلشي الا القرايه، الحماقة الخوت. ولكن الدراري الجهة ما تخلعوش، حتى نتوما غتحسوا بواحد الارتباك، كيبقى يجيكم تانيب الضمير ديال الشهر العام دايز نتوما ما خادمين والو. عادي الخوت، راه ال sixième ساهل بزاف. ايوا جا دا الشهر الاول بقيت كنسلك في راسي، بدا الشهر الاول في الدورة الاولى، الشهر الثاني بقيت كنقول صافي رمضان ديما كنخدمو فيه، رمضان هو الشهر الخدمه، الشهر هو فين كتكون مرتاح صايم. وراه بالعكس كيجي رمضان الخوت كنجي في العشية في ديك الوقيته ديال العصر ولا قبل شي شوية كنعس فيها، مور المغرب كنفطر وكنخرج نلعب كورة. هذا هو ال programme ديالي في رمضان كامل الخوت، ما درت حتى حاجة من غير دوك الفيديوهات اللي كنت كنصور مرة مرة في ال chaîne الاولى، صافي كندير غير هادشي والو. الحفاظه كنبقى نماطل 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 الخوت وما كنقرا حتى لعب، غير هو الخوت. by the way انا كنقرا في privé، يعني قريت زعما فهمت، انا قريت ال sixième في privé. يعني كنا كنخدمو في القسم، يعني ماشي لا دار لا قسم الخوت بعدا. المهم quand même شوية داز رمضان، دخل العيد وصافي، الجهوي كيقرب وانا والدراري كنحسبوا شحال باقي، والو الحفاظ. المشكلة زعما ماشي ما درتش حتى محاوله، شي مرات كنت كنشد الدفتر نحفظ، يا كيديني الناس يا كنبقى ساهي، يا كنحفظ شي فقره بحال شي اول كبيرة وكنعكز. يعني الخوت يعني ماشي كندير محاولات، ولكن ديما ما كان بلا منفعه، يعني داكشي غير على الله. صافي الجهوي قرب الخوت، كتبقى ديك الساعة بقات كيدوز الايام، توصلت شي 15 يوم للجهوي الخوت. صافي وكانوا داروا لنا واحد التجريبي، يعني كانوا غيديروا لنا واحد التجريبي وكذا، يعني صافي تما بدا الجد كيدخل. المهم بديت شوية هذا كنتفعفع كذا، مشيت التجريبي ما عرفتش شنو غندير، خديت واحد الملخص ديال جوج دروس في الجغرافيا. صافي هادشي اللي قص هادو خديتهم زعما نراجع فيهم وكذا، حفظتهم شي شويه. المهم الدور ديال الثانوي الخوت بعدا باش تعرفوهم، وسبحان الله تقميره جبتها مسروعه. المهم هادو غير قمرت فيهم هذا باش ندوز داك التجريبي. الفرنسي خلاص ما كنتش كنقرا الفرنسي، يعني كنت فهمت، كنت مآمن ديك الفكرة ديال الفرنسي من الصغر هي نص وجاوب، واخا انا زرق فيها الخوت ديما كنجيب فيها 12 فهمت 12 10، وخا كنآمن بنفس الفكره، كنجيب خايب ونفس انا شو الفرنسي قاطع فيها الامل، انايا ما كنفهمش الفرنسي من الخلاع وخلاص. العربيه راه ساهله، هذيك واحد كيضرب على الحساب. التربية الاسلامية حتى هي عاوتاني غير سنطيح، كنقولوا حنا مسلمين وكذا. الاجتماعيات عاوتاني ثقافة عامه، اي حاجة فهمت، حنا المغاربة اي حاجة نلقاو لها الحل، هادشي باش مزيان زعما. الا فهمتي كان شي واحد كيديها في راسو، يعني خصنا شي حوايج نحيدوهم منا ولا زعما نصرعوا العالم الخوت. زعما عندنا دراري نقيين وكيخدموا. المهم خلينا مناش ودوز التجريبي. المهم حتى هو غير نقلت مع التجريبي دوزنا في المدرسه. المهم النقله فيها خوكم كيموت على النقلة الخوت، وحتى في الجهة نقلت انا جاي لكم صافي. المهم داز 15 يوم، بداو كيقراو معنا شي شوية الاساسية، تبقات نوقع على شي 4 ايام الجهوي وهم صافي مش صيفطونا لدارنا نحفظو. في ديك الربع ايام ما تلقيش كاع مع الدري اللي كيلعب بلي غبر يا صاحبي، ولكن كنا دايرين واحد ال plan اننا نهار قبل الجهوي نمشيو نخربوها بلي نلعبو بلاي، فهمت، لا غدا عندنا الجهوي حنا نلعبو بلاي. صافي قالنا راسنا نلعبو بلاي قبل الجهوي. المهم انايا ما هزيت حتى دفتر الخوت في ديك 4 ايام، يعني صافي وصلت لديك المرحلة ديال ايه قاصني اللعيبة ديال راسها عندي الجهوي وانا ما حافظش، ولكن كنقول 4 ايام شنو ندير فيها يعني الخوت، ما قريتش العام كامل. ولكن بالرجل يعني فاش خدمنا الجهة في المدرسة يعني كان كيبان داكشي. المهم الاجتماعيات ما حافظش، يعني كنت ما حافظش التربية الاسلامية، ما كنتش ما حافظش، يعني كنت عوال على الفرنسي والعربيه. الصراحة الفرنسي اللي زرق فيها مشيت انا مطمر بها وهي اللي صيدات. المهم ديك 4 ايام دازت وقال كنت كندير ال shorts وكذا، يعني ديما PC، انايا حياتي هي PC. المهم يعني كنشد PC ولا تليفون، كنشد السون في شي لعبه، ما كنقراش الخوت وحق. والشي اللي كنقول لكم راه والله بصحة الخوت، يعني شحال من واحد كنقول له هادشي راه كيسحب له غير كنكذب الخوت. عندو واحد اللعبة في راسكم، راه الجهاوي راه شي حاجة ساهله الخوت، واحد قرب راه اكل خو واحد، خصك فهمتي يكون عندك IQ خفيف، فهمتي تكون خفيف في راسك الخوت، يعني ماشي شي واحد مطماس ولا شي حاجه. الجهوي ساهل الخوت، الوطني اللي صعب، الوطني اللي ما خدمتيلوش. المهم ما عرفتش انا تندوز الوطني وندير لكم story time لا غد ليه، فهمتي بحال اليوم الوطني لا غد ليه ندير لكم story time نعاود لكم كيفاش داز داكشي. المهم خليه. المهم الجهوي الخوت راه ساهل، ما تعظموهش، ما ديروش شي حاجة كبيره، هي خدم قرا كذا، ولكن الجهوي راه ساهله الخوت، يعني ما تعطيوش داك الحجم ديال انه راه باك ولا شي حاجه، راه غير sixième جهوي حفاظ، داكشي ساهل خفيف. يعني انت لا ما حفظتيش انت مثلا كاع فهمتي فوقاش ما بديتي راك progresser، يعني نقد نقول لك الا بقات لك غير شهر راك تقدر دير فيها، اش من غير شهر قل كاع من شهر يعني تقدر تبدا. ما كنقولكش الا بقات لك شهر عاد بدا، انا كنقول لك يمكن لك، انا بغيتي ديرها دير، ما بغيتيش انا ما كنتحملش المسؤولية ديال شي واحد، لان انا ماشي هو انت. نقدر انايا نكون استقات لي داك العام قمرت جاني الزهر، انت ما تقمرش، التقميره راه ماشي ديما مسوقه كما كيقولوا القماره. كما قلت لكم الخوت، بقات 4 ايام انا ما خدمتش فيها، وجا النهار التالي صبحت كما قلت لكم الخوت، جا النهار اللي قبل الجهوي فقت معطل مع شي جوج وكذا، فطرت، داز موراي الدري، مشينا نلعبو بلاد، بقينا شادين الشخده اللي العشية كاملة توصلت وصلت ديك تقريبا جوية المغرب. صافي صليت المغرب وقلت راه ندوش مراجعه خفيفه، ما يمكنش انا ما نمشي ما مراجعه والو بزاف، ما يمكنش خص. صافي ضحكنا العام كامل لعبنا ونعطيو شي وقيت للجهوي. ايوا الخوت صافي كاين هي هاديك، جيت قريت شي شوية الفرنسي، المهم درت عليا طلات. كنا في القسم كنخدمو الجهويات ديال الاعوام اللي دازو، راه ديما كلشي كيدير ضروري كتخدم الجهويات ديال الاعوام اللي قبل. مشيت ضربت عليهم طليله. المهم الفرنسي اللي قلت لكم كنت ضامن فيها، عارف راسي، هما داك السؤال الاول واقيلا اللي كيعطيك فيه السمية ديال الكتاب، فوقاش العام فوقاش الكتاب وكذا. المهم هادوك يعني كنت ضامنهم انايا. ونزيدو عليها صافي راجع شوية التربية الاسلاميه، شتي واحد المفاهيم هو فهم، بحال كتشوف الزواج كيقول لك هو هذا وهذا وهذا، يعني كتقرا فهمتي، يعني تفهموا باش تعرف تصوب. يعني مثلا كاع حصلت تعرف تصوب منه شي حاجة، تقدر تعقل على شي لعبه كذا. والعربية ما راجعتش، العربية كنت عارف مع العربية شنو، انا ما قريتش لهادوك، غنقرا العربية صافي، العربية راه النص خرج منه كذا، ما عندك ما تقرا العربية. المهم ايوا نعست بكري، ديك نعست حاولت نعس بكري، كان ما عارف لا غد لا الجهوي، كندير دوك الطقوس ديال الامتحان وصافي، يعني ماشي شي حاجة. نعست بكري وضربني الفيقه مع 6 الصباح، يلا وشو دابا، ماشي الخلعة ولا شي حاجة، لا بيس الخو زعما الراحة. فقت هكا ضربت عاوتاني طليل على الفرونسي، يعني بالرجل، يعني الفرونسي اللي كانت دايرة لي المشكل انايا، الفرونسي والاجتماعيات، اما الاخرين يعني كانوا عندي هاني. ايوا الخوت كما قلت لكم فقت راجع شوية الفرونسي وفطرت وكذا. هي هذيك بال ما جات تقريبا ديك 47 دقيقة، داز موراي الدري ومشينا، يعني وكان عندنا مع 8 normalement خصك تمشي بكري وكذا. المهم انا مع 40 دقيقة لا خرجت، وصلت للمدرسة اللي عطانا ندوزو فيها، وصلت للمدرسة اللي عطانا ندوزو فيها مع ديك 8 قل قسماين. دخلت تما هي ديك شديت بلاصتي وجلست، يعني فهمت على اساس ان الفرنسي غتكون ساهل، وتما فين تصيد تا الخو. ما حطونا الورقة ويتبان لي واحد الفرنسي الخوت عطانا اونتيغون، كلشي كان كيقول لي ساهله، ولكن المشكل حطونا واحد ال passage اللي ما يمكنش حتى واحد ما ركز عليها الخوت. واه كنت اونتيغون ما كنتش قاري، كنت انا هي هذا فهمتي، يعني كنت معول على ال passage وكذا، وكنت هذا يعني ما خدمش، يعني حتى انا كان مني défaut كذا. وحطنا المشكل، حطنا واحد اونتيغون عمري شفت انا كاع داك ال passage عمرو تحط، اول مرة وقع انا كنشوفو فيه شي bateau ولا شي لعبه في اونتيغون كاع ما كانش كدوي على داك التخربيق ديك الساعة. صافي وحلت، ولكن l'avantage اللي كان عندي واحد الدري كان كيقرا معايا، كان جا معايا في نفس القسم، يعني كان قريب بحال قلت انا هنايا، هو راه تقريبا المهم الطاولة اللي مورايا في الصف اللي لا، يعني راه قريب لي المهم شوية، يعني الا درت غير هكا راه نشوف بحال انا في الطاولة التالية، وانا في الصف اللي لهاه بحال هكا، الطاولة ما قبل التالي، يعني راه قريب ليها الخوت. وكنشوف فيه زعما على اساس انه يعني حتى هو قال لي ما عرفش. واه صافي حطيت هذا، بقيت كان المهم جاوبت بعدا على ديك كما قلت لكم السمية ديال الكتاب، العام فوقاش الكتاب وهذا. ولكن الخوت يعني توعرت صافي، وبقيت حاط كنشوف في الورقة وكنحاول نخرج شي حاجة من النص، يعني كنحاول نتعصر مع داك الذكاء. صافي شفت صاحبي، يعني حتى داك صاحبي ما عرفش، صافي وحلت وحله خايبة الخوت. بقيت جالس داز وقع لي شي نص ساعة ولا بقى 40 دقيقة وني جالس تنشوف، وبقيت كنخمم، يعني تسهيت ماشي كنخمم صح، يعني الانسان يعني مبقاش مركز صافي كيمشي، وانا ندور وجهي فهمت. فاش فقت مور ديك 40 دقيقة قلت عندي الجهة وانا نعمر نخرب، وانا ندور راسي بلي داك خونا كاتب هذا كيكتب، يعني بحال نزل عليه الوحي، وانا نفرح الخوت. درت عنده فتى عليا الخوت، ما خاف الهضرة، داك الشيء بقى كيفتي عليا ما انا فهمتي، قلت لكم فهمتي خفيف اللعب مع كيفتي كنكتب طف طف، يعني كيفتي عليا غير هكا كيدوب فمو، وفهمتي بديك اللحظة كنقول شوف الا ما قريتيش فمو غتضيع، دبر راسك موت معاهم ونقرا. بقيت كنقرا له فمو كدا، والمهم جاب الله التيسير، وراني اللي وراني ال production écrite، درت لها الرقراق زربت عليها. اصلا ال production écrite كنصوبها، كنت مخلي لها واحد 40 دقيقة ديال التالي، صافي صوبت هكذا الحمد لله. جبت ال français 14. هي راه الخوت، يعني راه بالنسبة لواحد ما خادمش. وداك الدري اللي كنتي كتشوف هذا الفيديو راه مازال كنعرفو، شكرا اخي، راك انت كنقولها له زعما ديما، هو فهمتي سبب النجاة ديالي كي قال هذاك ال français. المهم دزنا مورا التربية الاسلاميه. التربية الاسلامية يعني ركزوا على الفهامه هما داكشي، يعني داكشي اللي بغيت انايا. بقيت انا اصلا كنجاوب فهمت على حسب ما قاري في الدين وكذا، بقيت كنجاوب. العربية عاوتاني كذلك، يعني شوف الجهوي ما فيهش شي story time اللي spécial الخوت. انا باش نقول لكم يعني ساهل الخوت، الجهوي هذاك ب 14 كيجيب 7 6 5 الخوت. هذاك فهمتي، الجهوي خصك تكون IQ، غير IQ الذكاء هذا راه صافي. من والمشكلة ما خرجت من الجهوي كان عندي عاوتاني واحد الامتحان ديال ال centre في l'anglais. واو، وداك النهار كنت عيان ما ناعسش الخوت وكذا، ومشيت دوزت l'anglais ورجعت. normalement فاش رجعت كان خصني نراجع الاجتماعيات، نقرا الدروس اللي ما حافظش. انا واش انا حافظ جوج دروس وغير ملخصات، يعني راه ما خادم حتى لعبه. وكانت لعبه ديك الساعة شبيليا وروما الخوت، بقيت شاد معاهم السور حتى داني النعاس. فقت مع ديك عاوتاني ديك 11 ديال الليل، واه تعشيت كدا، وصلت الوحدة شديت الاجتماعيات وصلتها حتى لديك 3 ديال الليل ولا وقيلا 2، بقيت كنقرا ما تقطع. انا كنت حافظ 3، راه كنحفظ، شاد التليفون كندوز في انستا كدا. المهم الخوت، يعني الاستنتاج ديالي اللي خرج هو حافظ الصين وميريكان وما جوج دروس. علاش؟ حيت كان فهمتي كنت كنريح مع صحابي حدا، كلشي داوي على داك الدروس. انا قلت نمشي انا قمرت عليهم صافي. هي هذيك لا غد ليه بداو كيفرقوا الوراق وهي ديال الاجتماعيات، وهي تبان لي في المقاله بانت لي داك الصين وامريكا. صا خوكم انتعش من جديد، صا قلت هادي الله غندوز الجهوي بعدا وغنمشي نتهنى. صافي هكا بديت كنعمر رق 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 رق، فهمتي مزيان. جاتني الصين امريكان قمرت، جات مسوقه الحمد لله، الحمد لله يا رب، لك يا رب الشكر لله. صافي المهم التاريخ بقيت كنحك معاه كدا وجبت في اجتماعيات 18 الخوت. هنا انا كنقول لكم شوف الجهوي مهما عطيتي له القيمة راه ساهل، فهمت؟ راه تكوني انسان متوسط راه كضرب فيها الخوت. يعني راه انا ما خادمش، انا كان خدمت كون نضربت، يعني بهذا الشيء وقدرت نجيب. يعني كان خدمت مثلا داك العام والمشكل ما داير لا سوايع لا والو، يعني كون خدمت والله كنت نضرب شي 18 عاد. يعني الجهوي الخوت ما نقول لكم بعدا النقاط، جبت في الاجتماعيات 18، العربية 18، التربية الاسلامية والفرنسيه 14 14. التربية الاسلامية والفرنسيه هما اللي هبطوني. المهم وجاتني في النتيجة العامة 15 85. هنا كنقول لكم شنو هي المهم، شنو هو الاستفادة من هذا، فهمتي؟ الناس الجهوي خذوا وقتكم الخوت، يعني بحال مثلا كاع ما حفظتيش الدورة الاولى كاملة ما تستريساش، بقى لك غير شهر ما تستريساش، يعني فهمتي؟ يعني الخوت مهما كان الجهوي صعيب كتعتبرو صعيب راه ما صعيبش، الجهوي ساهل الخوت، راه ماشي باك ماشي شي حاجة، فهمت؟ يعني الجهوي غير حفاظه يفهم، يعني فهمت، يعني فهمت راه تقدر تكتب وانت ما داير والو، فهمت؟ هذه هي الفكرة اللي عندك، راك تقدر تكتب. هادشي اللي كاين الخوت. المهم بغيت نقول للناس الجهوي ما تستيساوش، خذوا وقتكم، حافظوا على خاطركم الخوت، وراه داكشي اللي غيكون ساهل، فهمتي؟ غادي تعيش العام معد، فهمتي؟ هادي في اي عام كتعيش، فهمتي؟ كتشوف راسك ما قاريش وكذا، ولكن دوزو مرتاح ودوز واحد الصيف زعما زوين الخوت. اللي كيقول لكم زعما داك الصيف ديال ال sixième راه عندك الباك كذا، راه ما كاين لا صيف لا والو. انا صافي دوزت ال sixième ومشيت عشت الصيف الخوت. انا ما انا ماشي من داك النوع اللي غيبقى راد بال ولا القراية، يعني فهمتي؟ داك الضمير ديالي مشى من ال cinquième، صافي ما بقيتش كان I don't give a fuck بالعربي من الاخر. المهم الخوت هادي هي story time ديالي كيفاش جبت مزيان في الجهوي، جبت 15 بلا ما نخدم حتى حاجة. الا عجباتكم الخوت ديال بحالها ضحك ضحك، سيروا تاني ديروها وحملوني المسؤولين. المهم الخوت الا عجباتكم story time ما تنساوش ديروا like وتابوناو وتعملوا شي راه يجيكم شي content اللي هربان. الخوت راه غير كن يلا كي قلت لكم كنولف by the way. يعني المهم الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتابوناو، وكنتمنى يعجبكم الفيديو الخوت. وان شاء الله الفيديو الجاي صافي ندير story time، ندير شي حاجة اللي تكون funny، نضحكوا شوية، هذا نخلقوها ما خوت بيناتنا. Peace.